السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عمر قاسم، فيديو جديد. كيف حالكم شباب؟ إن شاء الله أموركم طيبة وبخير. الوضع الحالي في جميع العالم يعني سيء جدا، ومعظم الدول حتى أغلقت المحلات، سواء كانت صيانة سواء كانت غذائية، حرصا على اختلاط الناس مع بعض عشان ما ينتقل الفيروس. الواحد يعني معظم وقته يعني ما في الشغل في الوقت الحالي، إلا إنه حابب يعمل فيديوهات كثير ينفعكم، ولكن الفيديوهات بدها أجهزة تدخل عليك على أساس تقدر تعمل فيديوهات إلها. فإذا قصرت معكم سامحوني جدا. بحاول يعني إني أوجد ولو أفكار أنفعكم فيها إن شاء الله، علكم تستفيدوا. معظم الفنيين بالذات في أجهزة الآيفون إكس فما فوق، لما صارت الأجهزة عبارة عن طبقتين، تو لايرز، صار يواجه مشكلة إنه لما يشتغل على البورد العلوي أحيانا من الحرارة العالية، أو في طبعا بعض الفنيين أو بعض الأجهزة سواء الهيت أو الكاويات، والموضوع بيعتمد على خبرة الفني في الموضوع هذا. أعتقد يعني خبرة الفني بتكون لها دور في الموضوع. الحرارة اللي يستخدمها أثناء التعامل مع البورد، البعض بيعاني إنه البورد بنحني معه نتيجة الحرارة، فهلا لما يجي يرجع البورد يعملهم ريبولينج ويرجعهم، بواجه مشكلة إنه في طرف البورد الرفيع اللي هو من هاي الجهة، بتلاحظ إنه ارتفع عندك، يعني من الجهة اللي هون بركب ومن الجهة اللي هون تحس إنه مرتفع. هلا هاي المشكلة بيعاني منها كثير فنيين، فهي إلها حل. ولكن يعني أنا بدي أطرح حل يوفر عليك، ما في لزوم تروح تشتري اللي هي قطعة الميجنج اللي بيجي عليها مكابس وبتضغط اللي هن البوردين على بعض. إذا كان عندك اللي هو البري هيتر العادي مثل اللي أنا بستخدمه السانشاين هذا كافي. ممكن تحتاج لإشي بسيط ما يكلفك، ممكن دولار ولا دولارين، وبتقدر تطبق الموضوع. هلا هذا اللي أنا راح أطرحه، طبعا مش أنا أول واحد بطرحه، يعني مكرر على الفيديوهات، في فيديوهات أجنبية إذا حدا بتابع منكم أكيد شافها يعني. هلا أنا بس حبيت إني أعيدها، ولكن بلغتنا العربية، وممكن أحكي ملاحظات ما تفهمها من الأجنبي، فإن شاء الله تفيدكم. الشرط فيها أول إشي إنه يكون البورد مش مشغول عليه سابقا، هذا أول شرط، يعني مش مفصولات البوردات ومعمول ريبولينج ومرجع. الشرط الثاني، إذا كان مشغول عليه سابقا واستخدمت نفس الطريقة اللي أنا عملتها حاليا، سواء بطريقة اللي هي الميجنج القطعة هاي تبعت الترجيع، أو الطريقة اللي راح نعملها إحنا سوا إن شاء الله، تزبط برضو تعمل الطريقة هاي. فبكرر وبعيد، أهم شيء ما يكون البوردين معمولهن ريبولينج بأي ستنسل ومرجعات. إذا استخدمت هاي الطريقة سابقا لما انشغل عليه الجهاز، تقدر ترجع تستخدمها مرة ثانية. اللي راح أطرحها هلا يعني، بس ديروا بالكم على اللي حكيته أنا، انتبهوا له. وراح أبين هلا على الكاميرا تبعت الميكروسكوب كيف تعرف إنه الجهاز انشغل معمول له ريبولينج سابقا. وطبعا الفنيين اللي مارسين هذا الموضوع بسيط بالنسبة لهم يعرف إنه معمول له ريبولينج. للمبتدئ وبده يشتغل بهاي الطريقة، خلينا ننوه له لأهم شيء كيف يعرف إنه معمول له ريبولينج ولا لا. خلينا أحولكم على كاميرا الميكروسكوب نشوف البورد مع بعض. أنا بصراحة استنفدت البوردات كلها اللي عندي الآي كلاود، فبحاول إني أوجد لكم فيديوهات على اللي أفيدكم قبل ما تخلص البوردات اللي عندي. خلينا نشوف الميكروسكوب.
شباب زي ما انتم شايفين هون هاي البوردين تبعونا، بس اجيب تويزر عشان نقشر لكم. هون اللي هي الطبقة العلوية هاي زي ما انتم شايفينها بكون مبين البولز، السدر بولز هون بينهن. في حال كانوا ملحومين هيك وانت مش شايف اي كرات قصدير هون، بتكون استخدمت هاي الطريقة تبعتنا سابقا على الجهاز إذا كان مشغول عليه، وإذا مش مشغول عليه ببين معك، لأنه بتكون هاي، انتبهوا لها هون، هاي بتكون مش مقطوعة، اللي هاي زي كفر بلاستيك موصول بين اللي هو الشريحة وهاي بتكون مش مقطوعة زي ما هي موجودة حاليا. خلينا هلأ بس نشيل هاد مادة لأنه هاي سيئة جدا لما نرفع حرارة البورد. شلناهم كلهم. فينا نحاول نسرع لأنه كثير بعلق من الشباب إنه الفيديوهات طويلة. أول إشي اللي بدنا نعمله هون عشان نطبق هاي الطريقة، بدك تجيب برغي من تعوية الآيفون من أي جهاز، تحطه هون بس خليه يلف معك سنين، يعني اللي يمسك بس عشان يعطيني مجال أمسك البورد بالتويزر هيك. هلا نيجي مع بعض. خليني أنا مش عارف أغير لكم الكاميرا، أقربها اللي هون عشان تشوفوا إيدي. مش عارف شو رأيكم في الموضوع. اوكي اوكي حرارتنا 160. مش عارف واضحة ولا لا. ممكن أسرع الفيديو في هاي النقطة هيك أكثر زوم لبرا بقدر أعمله عشان تشوفوا انتو. لما توصل معك الحرارة 160 استنى لك عليها كمان شوي عشان تتأكد إنه القصدير اللي بين الطبقات انصهر. نثبت البورد من عند شايفين رفعته عمودي أنا عشان أتأكد إنه ما يصير شورت في النقاط اللي هون. هلا خلينا نخلي البورد يبرد شوي عشان نرجع نجمعه مع بعض. طيب هلا شباب لما بدنا نجمعه أول حركة بدنا نعملها راح نجمع الجهاز. بس خليني أنوه لموضوع. هاي أحد الكوارث الطبيعية اللي ممكن تسببها أنت في نفسك. ناسي أشيل هاي أنا.
اوكي هاي ما بتلزمنا. نرجع البورد. بدك تحطه فلكس حط، ما بدك تحط الجهاز اوريدي عليه فلكس من الشركة نفسها يعني. أول إشي بنجمع عادي، فإذا عندك انحناء في الجهاز راح يبين معك لما تجمع اللي هو بهاي الطريقة اللي هي العادية. أول إشي بتاخد وقتك كامل عشان تسنتر البورد، ودير بالك أهم شي إنك أنت عمالك بتحط بوردين كرياتهم فوق بعض، فبتكون صعب إنك تعمل له يعني تحطه في وضعيته الصحيحة 100%. فخد وقتك، مش زي لما تكون منظف انت وعامل ريبولينج وترجع، بكون جلوس البورد شوي اسهل مكانه. شايفين شباب؟ هذا انا اللي بحكي عنه هون، مش عارف مبين معاكم ولا لا. خلينا نشوفه. هاي المنطقة شايفينها شباب كيف ترتفع معك؟ هلا عشان تتجنب اللي بصير هذا الحكي او توجد لنفسك حل. الساتر الوضعية تمام. اوكي نعطيه وقته. 160 توصل الحرارة معك 160، تستنى لك كمان نص دقيقة بعدها أو دقيقة عبين ما يجلس البورد مكانه. هيك كافي أعتقد، نتأكد. شايفين شباب؟ حتى البورد ما رجع طبيعي. هيك أفضل. شو بس نتأكد إنه لحم 100% في مناطق أو مناطق لا. أوكي جلس مكانه تمام. خلينا نشوف كيف بدنا نرجعه هلا. هي طفينا، خليه لحد ما يبرد القصدير يمسك. نشوف البورد مع بعض شباب. شايفين من هون كيف رافع؟ هذا اللي قصدي عنه أنا، مع إني أنا ما عرضته لحرارة إلا 160. خلينا نشيل البرغي تبعنا، مش يعني نحكي حرارة عالية، فما بالك لو بدك تشتغل اي سي باور ولا ناند ولا سي بي يو، ايش راح يصير في البورد معك؟ شايفين هون كيف عندي رافع من هاي الجهة. طيب هلا البورد عندنا برد ان شاء الله، وهو في مكانه، يعني هلا جالس في مكانه الصحيح، لانه بعض النقاط لحم فيها، فخلص هلا ماسك معي. بجيب اللي هي الجلدة السحرية تبعيتي. هاي طبعا جايبها انا من محل ادوات منزلية. الحاجة ام الاختراع، ما هي شباب. حل ادوات منزلية، اذا بكون عندك كفوف اللي هي تبعت الفرن المطاط، قص قطعة منها بس على حجم البورد، اللي هو البورد هذا اللي هو اللي بدك ترجعه تبع الأبر لاير، تحطه هون عليه. هذا الملقط شباب أعتقد الكل بيعرفه، اللي هو ملقط اللي بترفع فيه شاشات الآيفون. أنا يعني بستخدموش بالمرة، استخدمته مرة وما عدتهاش، فالواحد بيستفيد مش غلط. هاي بدي أضغط البوردين على بعض، بس خليني أضبط جلسته.
هيها ما تحركوش بتاتا. البري هيتر بلاش لا سمح الله يتحرك البورد من مكانه. ونشغل. توصل معي الحرارة 160. بستنى شوي تأكد إنه جميع النقاط القصدير ساحت عشان تمسك في بعض مرة تانية. هلا نطفي ونتركه يبرد على راحته. لا تحرك الملقط ولا تشيل إشي من اللي هون. اترك البورد على راحته يبرد. استنى عليه 4 دقائق لحد ما يبرد، بعدها بترفع الملقط. اوكي اعتقد هيك برد الجهاز. بسم الله الرحمن الرحيم. نشوفه مع بعض. لاحظين شباب؟ بسم الله. كيف البورد رجع زي كأنه طالع من المصنع، ما اختلف أي شيء معك، زي لما فكيته أول مرة. موضوع بسيط سهل وما بكلفك إشي إذا عندك أنت البري هيتر. خلينا نجرب نشغله مع بعض نشوف راح يشتغل معنا ولا لا. بسم الله. نحطكم على الهاند تولز أو الهاند كاميرا. بورد سخن بس مش مشكلة، بس خليني أجيب شاشة. هاي الشاشات مش جديدة شباب، شاشات مستعملة مفكوكة عن أجهزة يكون فيها مشكلة خربانة أو إشي. نجيب الكيبل تبعنا. هذا إيش أي كيبل؟ هذا إكس آر. بسم الله. يشتغل شباب معنا. اوكي شباب، فيديو بسيط بس ان شاء الله في معلومة بالنسبة لكم يفيدكم ويوفر عليكم انكم تشتروا اي تولز في المستقبل. فاللي عنده اي بري هيتر سواء كانت للاكس، اكس اس، اكس اس ماكس، حتى ال11 وال11 برو، ما بلزمش اللي هي الميجنج هاي اللي مع المكابس، ما بكلفك اشي. الموضوع بسيط ان شاء الله. هيك بنهي الفيديو. استودعكم الله، ولا فيديو قادم. دمتم في طاعة إن شاء الله.